انا صاحب البيت. مبروك يا كريم تكييف وايت ويل الجديد. مبروك يا كريم تكييف وايت ويل الجديد. عبدو مبروك تكييف وايت ويل الجديد. هو الأستاذ كريم في الدور الكام؟ ليه؟ ما بتعرفش تقرا ولا إيه؟ مبروك يا كريم تكييف وايت ويل الجديد. ماما وايت ويل، الأفضل لبيت المستقبل. هو كريم في الدور الكام؟